مطلق ونعرف امك واش كاين ولا ما كاينش. الا ما الحويش لك امك انا حويتها ديجا، وحويت لك واحد القميجه جابت لك اختك مخطر فيها البيض والكحره ديال ديك القميجه هي ولد القحبه. يلا سير، ومازال غنعذب امك، سي مازال غنعذب امك عذابا اليما، عذابا اليما. وحدي كرك مني دابا، الا ما نبهدل امك يا ولد القحبه يا اللي حاوي لك امك، انا حاوي لك امك. وهذا الشيء كامل راه نخرجوا نقولوا مباشره قدام امك. هذه امك انا قلت لك راني حاوي نيشان، حيت انت ولدي راك عارف، انت ولدي تعرف، فهمتيني؟ الا ما نعذب امك في الحياه ديال صحابك راك ابقى تقول لي نمشي لك عند مرتك، نمشي لعند اختك، نمشي ندير لك باين. انا راه ماشي تقول لي بحالك مراتك ومراته حاويه امكم في الحياه ديالكم، تقدوا عليا انا يا ولد القحبه. انا راني كمك وبك والقحبه اللي حطت في امك الله يلعن طاس امك. كتخرب الضحك، انت مالك كتخلعنا ولا مالك؟ انت شي صحاب راسك شنو انت في ملك الله؟ تابو زبال حوتاله ما عندش دمك تلوجب الله يلقيه.